اللاعب الشاب للسي سي عمامو في اول ظهور ليه quand même public partie دي مزيانه عديت اليوم. الحمد لله يا ربي، التوفيق ما عند ربي. اول ماتش ليا مع l'équipe senior، عاونت صحابي، ان شاء الله كنت في المستوى وان شاء الله جاي خير وكاو. لازم مش تقول ال public CSS اللي يستنى برشا من هاني عمامو الحقيقة. ان شاء الله نخدم على روحي وان شاء الله جاي خير وكاو.